صباح الخير. اللي ناس كتير قوي ما تعرفوش عني اني زي بنات كتيره قوي في ال30 تهت مع التايهين. امتى وازاي ما اعرفش. انا هبه فوزي NLP لايف كوتش ومؤسسه نادي عن ايجيبشن جيرل، وده الفيديو اللي هحكي لك فيه ازاي شغفي انقذني. في سن ال30 فجاه مرايتي بقت بتوريني واحده تانية ما اعرفهاش. بقيت حاسه ان انا عايشه حياه حد تاني، مش حياتي انا، مش شبهي انا، والوضع ما عجبنيش، بس ما كنتش عارفه ابتدي منين. ودي كانت اصعب حاجه حقيقي، لان انا مدركه اني تايهه واني مش انا الحقيقيه، بس مش عارفه اعمل ايه. يا دهوي، انا فعليا كان نفسي اي حد يقول لي اعمل ايه. وكان كل اللي متاح وقتها معايا وقصادي ورقه وقلم، فقررت اكتب. كتبت كل حاجه اعرفها وفاكراها عن هبه اللي انا كنت بحبها، لغايه اما بدات اكتب هي كانت بتحب ايه، كانت ايه هواياتها اللي بتنسى معاها الوقت، ايه اللي كانت شغوفه بيه حقيقي. التصوير، الكتابه، الفلسفه. وهنا حاجه جوايا نورت ان البدايه اكيد لازم تكون من هنا، من حاجه انا بحبها، حاجه هي كانت بتحبها، روحها بتحبها وبتنور بيها. وهنا وعدتها ان انا من اول بكره هنبدا نمارس الحاجات اللي احنا كنا بنحبها وشغوفين بيها ونسيناها وركناها على جنب. وقد كان، وجبت اول كاميرا بروفيشنال في حياتي، ونزلت تصوير وايفنتات ودخلت معارض وفزت في مسابقات. وفعليا رجعت لي هبه اللي كنت بحبها، ورجعت اشوفها تاني في المرايه. وادركت ان التصوير انقذ حياتي، خلاني ابدا مع نفسي من جديد وافهمها من تاني، وساعدني ابقى شجاعه من تاني ان انا اختار الحياه اللي شبهي انا، مش الحياه اللي كلها مفروض ولازم، اللي معرفش حقيقي مين اللي اخترعهم. عشان كده بقولك الهوايات اللي انت شغوفه بيها ما هواش رفاهيه، الشغف هو طوق النجاه، بالذات في العصر والمجتمع المجنون اللي احنا عايشين فيه. وعلشان كده بعد تجارب ودراسات كتير قررت اني اعمل لك ورشه اكتشفي شغفك، عشان تكون طوق النجاه كل انثى تاهت مع التايهين، عشان تعرف تفهم نفسها وتحبها من جديد، عشان تبداي حياه من اول وجديد جوه الحياه، حياه شبهك انت. فلو عايزه تبداي من اول وجديد ومش عارفه تبداي منين، يبقى لازم تحجزي مكانك معانا في ورشه اكتشفي شغفك. اكتبي لي كلمه شغف وهنبعت لك التفاصيل. وبس خلاص.